مساء الخير عليكم يا اصحابي. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. وخاطرة كده مع التمشية، مش عارفة بقى يعني حبيتوا موضوع التمشية ده ولا ايه؟ المهم حبيت اشارك معاكم فكرة حلوة قوي، وهي عن الافكار السلبية، او لما الخنقة الفجائية اللي بتيجي للانسان وهو قاعد كده ايه مصدرها. طيب خليني اسألكوا سؤال، مين هو العدو الاساسي للانسان في الحياة؟ مين هو عدوك او عدوك؟ هل مثلا حد قريب، حد من محيط العمل، حد خارج اي دايرة مثلا انتوا قريبين فيها؟ الاجابة سبحان الله كمان مسجد. الاجابة ان مع اي مشكلة مع اي حد او اي ظروف، العدو الاول لينا هو الشيطان. وده مش كلامي، ده كلام ربنا في القرآن، وبيقول ان الشيطان عدو مبين. مش فاكرة الآية بالظبط، بس الإنسان لازم يتخذ الشيطان عدو مبين له. طيب الشيطان ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن طاقة نار، غضب. انت بقى تلاقي نفسك وانت مثلا غضبان او انتي غضبانة مخنوقة، الطاقات المقرفة دي، على رأي واحدة يعني مدربة عزيزة قالت الكلمة دي، يعني الطاقات المقرفة دي مش طاقة الشخص، خنقة، ضيق، زعل، دي طاقة الشياطين. بنطردها بإيه؟ بنطردها بالاستعاذة من الشيطان الرجيم. وفي يعني طريقة للاستعاذة اتعلمتها من صديقة ليا، يعني مدربة اسمها آية موسى، وان شاء الله هيبقى يعني اعمل لكم معاها فيديو او لايف او حاجة. فكانت بتقول المفروض نستعيذ من الشيطان بنص قرآني كده، بنقول استعذ بالله من الشيطان الرجيم انه سميع عليم، بسم الله السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم. نستعيذ بالله من الشياطين كم مرة؟ 7 مرات على مدار اليوم، يعني 7 7 7، يعني ايه كل ما تفتكروا كده. طيب امتى تاني؟ لما نيجي نبدأ في حاجة والشيطان يكسلنا، لما نيجي نفكر في حاجة إيجابية والشيطان يحبطنا، لا، نستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه سميع عليم، بسم الله السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم. طيب أنا كان ليا تجربة مع الاستعاذة في رمضان. كان في فكرة كده، فقعدت استعيذ بالله من الشياطين وكده، بدأت فيها. أنا لسه ما خلصتهاش، بس كانت قوة الطاقة بتاعت رمضان والعبادة والذكر بصراحة ساعدوني يعني. فمن شوية يعني كنت نازلة غير مود وكده، وجات لي حالة الخنقة دي، فحسيت ان هي مش شيطان، يعني ان هو بيخنقني من غير سبب يعني. فعملت الاستعاذة وحاولت على قد ما اقدر يعني افكر افكار ايجابية، وحبيت يعني اشارك معاكم الفكرة دي. تاني حاجة برضو الوضوء وتغيير المكان، ان احنا نتوضى. طبعا سيدنا محمد كان بيتكلم عن الوضوء وتغيير المكان، يعني طاقة المكان واحنا قاعدين. انت قاعد في البيت او انت قاعدة في البيت، اما تخرجي غير لما تبقي قاعدة في نفس المكان وتفكري نفس الافكار السلبية اللي بتيجي كل يوم، وتغيري الانشطة او تغيروا الانشطة. زائد اللي هي اهم حاجة، ودي كانت حصانة الروضة اللي انا عملتها الحمد لله في 2023، تغيير الناس المحيطة قدر الامكان. يعني ابديت كده، حتى الناس اللي على الفيس، يعني حتى الناس لو الناس مثلا منشوراتها فيها طاقة سلبية، او ناس
احتكيتوا بيهم في مواقف وبيفكروكوا بحاجة سلبية، اعملوا انفولو او يعني ايه، مش عايزة اقول ديليت، ولكن يعني ايه، الواحد دلوقتي صحته النفسية واولويته افضل من اي شيء. طيب خلينا بس في موضوع الفيديو اللي هو عن الاستعاذة وطاقات الشياطين، تمام؟ والمرة الجاية هحاول اعمل لكم فيديو عن الناس وطريقة التعامل مع الناس وعدم الاصدار الاحكام، وهل مثلا اقطع علاقتي بحد يضايقني ولا لا. ان شاء الله الفيديو الجاي اتمنى تكون الخطيرة بتاعت النهاردة عجبتكم، وبفكركم تاني تستعيذوا بالله من الشيطان بالطريقة دي، وهكتبها لكم برضو في الكومنت، و7 مرات، تمام؟ على مدار اليوم بقى، كل مرة 7 بس. ودي كانت خطيرة النهاردة، وده شارع قناة السويس محرم بيه، طيارة اهي مش عارفة باينة ولا لأ. بس، وهتوحشوني لغاية الفيديو الجاي. سلام.